بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين ومن اهتدى بهداهم واقتفى أثرهم بإحسان إلى يوم الدين. مشاهدي شبكة سلام الإعلامية، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. هذا هو برنامج رسالة سلام، ويلقى اليوم باللغة العربية، وذلك تنفيذا لطلب مشايخنا وأساتذتنا القائمين على هذه القناة والمشرفين عليها. رأوا أنه بدلا أن يكون رسالة السلام باللغة التجرينية فقط، فللشعب أيضا له حق أن يستمع إلى هذا البرنامج باللغة العربية أيضا. فتلبية لطلبهم، ها نحن نلقي هذا الدرس، أو أنا أخوكم برهان يلقي هذا الدرس، سائل الله تبارك وتعالى أن يجعله درسا مباركا، وأن تحفه الملائكة، وأن يتقبله الله سبحانه وتعالى منا ومنكم، وأن يلهمنا فيه الصواب، وأن يجنبنا الخطأ. بعث الله سبحانه وتعالى رسوله صلى الله عليه وسلم بالهدى ودين الحق من أجل أن ينشر السلام. لم يبعث النبي صلى الله عليه وسلم من أجل أن ينشر الحرب أو القتل أو سفك الدماء، أو أن يتسبب للبشرية بالعناء والحرج، كلا، وإنما بعث النبي صلى الله عليه وسلم بالحنيفية السمحة، بعث باليسر واليسر صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى: طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى. أبدا. طه حرفان، الطاء والهاء، قيل أنهما اسم من أسماء النبي صلى الله عليه وسلم، كأن الله ينادي نبيه عليه السلام فيقول: يا طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى. وفي سورة الأعراف قال الله تعالى: ألف لام ميم صاد كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين. لا يكن في صدرك حرج أبدا، لأنه قرآن كريم مجيد فيه الهدى والنور. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. فنبينا الكريم صلى الله عليه وسلم بعث بمكارم الأخلاق. قال عليه الصلاة والسلام فيما صح عنه: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. وبما أن هذا الدرس ألقيته في أكثر من 40 مرة، وشرحته خلال تقريبا سنة كاملة، ألخصه لكم ثم نكمل. ألخصه لكم في عجالة ثم نكمل من حيث وقفنا باللغة العربية، سائل الله تبارك وتعالى أن يوفق الجميع، آمين. قلت لكم صح عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. وإن من أعظم مكارم الأخلاق نشر السلام، تعتبر هي في الذروة العليا، نشر السلام بين الناس. إذن بعث عليه الصلاة والسلام للعرب والعجم، وللأحمر والأسود، وللغني والفقير، وللجميع رجالا ونساء. بعث صلى الله عليه وسلم بالسلام، ولم يبعث بغير ذلك أبدا. وهذا هو القرآن بين أيدينا، وهذه سنته صلى الله عليه وسلم بين أيدينا، وهذه سيرته العطرة الطاهرة العجيبة
التي لم يغب منها شيء حفظها الله عز وجل لنا كأننا نراه بين أيدينا صلى الله عليه وسلم، وكأنه حاضر عليه الصلاة والسلام في مجالسنا، في بيوتنا، في خروجنا ودخولنا، هو ينشر السلام بيننا صلى الله عليه وسلم. وما قيل عن رسول الله غير هذا فهو كذب بحت، فهو كذب بحت وافتراء على رسول الله صلى الله عليه وسلم. نعم. وذلك إما بسبب الحقد والكراهية أو بسبب الجهل عن رسول الله صلى الله عليه وسلم وسيرته. ولذلك يجب على أمة النبي عليه الصلاة والسلام، الأمتين، أمة الدعوة وأمة الإجابة، يجب عليها أن تتعلم من هو النبي عليه الصلاة والسلام، كما قال تعالى: أم لم يعرفوا رسولهم فهم له منكرون. هذا الرسول الكريم صلى الله عليه وسلم بعث لهذه البشرية، ليس بعده نبي، هو خاتم الأنبياء والمرسلين. فعلى البشرية من عجمها وعربها أن تجتهد قصارى جهدها أن تتعلم من هو محمد بن عبد الله بن عبد المطلب رسول الله صلى الله عليه وسلم، وإلا فيا ويلها من الله تبارك وتعالى أن يرسل الله تبارك وتعالى رسولا ولا يؤبه به. هذه المليارات من البشر لا تعلم عن نبينا الكريم عليه الصلاة والسلام، وإن علمت فتتعلم بشيء مشبوه، فلا ندري هل سيعذر الله الجاهل بجهله عن معرفة النبي عليه الصلاة والسلام، يولد على الكفر ويموت على الكفر، نسأل الله السلام والعافية. هل هم من أهل الفترة؟ هل هؤلاء الذين لا يعرفون رسول الله صلى الله عليه وسلم يعتبرون من أهل الفترة في هذا الزمن الذي انتشرت فيه المعلومة بكل سهولة، ما من أحد إلا ويعلمها ويراها؟ هل هؤلاء الناس معذورين؟ البشرية اليوم يصل عددها إلى 7,000 أو 7 مليارات، يعني 7,000 بليون نسمة. أنت تتخيل حوالي 7 مليارات من البشر، المؤمنون منهم الذين ينتسبون إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم 2 فقط، 2 إلا قليل. 5 مليارات أو 5 مليارات هم على ضلالة، نسأل الله السلام. من المسؤول عن هؤلاء؟ من المسؤول عن هؤلاء؟ ونحن باعتبارنا إريتريين أو إريتريون سنسأل عمن يسكن معنا ويعيش معنا ويعرف لغتنا ولم نعلمهم من هو رسول الله صلى الله عليه وسلم. نعم، سنسأل يوم القيامة عن هؤلاء الذين جاورونا ورأونا وسمعونا ولم يسمعوا عن رسول الله صلى الله عليه وسلم ما يجعلهم يدخلون في هذا الدين أو ما تقوم بهم عليهم الحجة. على كل حال، نسأل الله تبارك وتعالى لنا ولكم التوفيق والسداد. إخواني الكرام، برنامجنا رسالة سلام. يا ترى كلمة سلام بمفرداتها، مفرد سلام، السين واللام ألف والميم، كم مرة وردت في القرآن الكريم؟ لو بحثنا في القرآن مفردات كلمة سلام ومفردات كلمة حرب. لماذا نقول حرب؟ لأن معظم الذين يتهمون الإسلام يتهمونه بأنه دين سفك للدماء ودين قتل زورا وبهتانا. ولكن علينا معاشر الدعاة أن نبين للناس أن هذا هراء وافتراء على هذا الدين بدليل كتابنا الذي نحن ننطلق منه. نعم، وردت مفرد كلمة سلام في القرآن أكثر من 46 مرة، ووردت كلمة حرب 6 مرات أو 6 مرات، 6 مرات. يعني هنا الآن 146 وهنا 6 مرات فقط. أرأيتم؟ وكان النبي صلى الله عليه وسلم لا يحب هذه الكلمة، كلمة حرب، بل كان عليه الصلاة والسلام محبا لكلمة سلم. قال الله تعالى: وإن جنحوا للسلم فاجنح لها، سورة الأنفال. وهذا
يدل على محبة الله تبارك وتعالى للسلم، وبغضه سبحانه وتعالى للحرب. إذن قلت لكم أنها 140 مرة أو 146 مرة، والصواب 140 مرة، وكلمة حرب مشتقاتها 6 مرات. قال الله تعالى: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. هذا الميزان الذي أنزله الله تبارك وتعالى على نبينا محمد عليه الصلاة والسلام، أن الناس جميعهم عربهم وعجمهم سواسية، فلهم الحق أن يعيشون في هذه الدنيا بأمن وسلام. ليس هناك فضل لعربي على أعجمي، ولا لعجمي على عربي، ولا لأي قومية كانت. إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. وكان نبينا محمد صلى الله عليه وسلم يكره الحرب، ويسأل الله تبارك وتعالى العافية والسلامة منه. صح في الصحيحين قال عليه الصلاة والسلام: لا تتمنوا لقاء العدو وسلوا الله العافية. لا تتمنوا لقاء العدو وسلوا الله العافية. وكان صلى الله عليه وسلم يغير الأسماء من كلمة حرب إلى أسماء طيبة. وفي الحديث عنه عليه الصلاة والسلام: أحب الأسماء إلى الله عبد الله وعبد الرحمن، وأصدقها حارث وهمام، وأقبحها حرب ومرة. رأيتم مشاهدي الأكارم؟ أقبح الأسماء إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم حرب ومرة. إذن هذا الدين أيها الإخوة الكرام، أيها المشاهدين، ينطلق من معاني سامية، معاني السلم والأمن والسلام والرخاء والاستقرار، ولا ينطلق من منطلق العداوة والبغضاء والحرب والقتل. لا لا لا، أبدا أبدا أبدا. عن هانئ ابن هانئ عن علي رضي الله تعالى عنه قال: لما ولد الحسن سميته حربا، فجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: أروني ابني، ما سميتموه؟ قال: قلت حربا. قال: بل حسن. فلما ولد الحسين سميته حربا، فجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: أروني ابني، ما سميتموه؟ قلت حربا. قال: بل حسين. فلما ولد الثالث سميته حربا، فجاء النبي صلى الله عليه وسلم فقال: أروني ابني، ما سميتموه؟ قلت حربا. قال: بل هو محسن. ثم قال: سميتهم بأسماء ولد هارون شبر وشبير ومشبر. نعم، أو شبر وشبير ومشبر. أرأيتم كيف أن النبي صلى الله عليه وسلم يكره الحرب ويحب السلام؟ هذا هو عليه الصلاة والسلام مع أحفاده أبناء علي بن أبي طالب، أبناء ابنته فاطمة رضي الله عنها وأرضاها. بالمناسبة كثير من الناس يظن أن الحسن والحسين توأم، وهذا ليس بصحيح. الحسن هو أكبر من الحسين بسنة أو سنتين. الحسن أكبر من الحسين بسنة أو سنتين. وهذا النبي عليه الصلاة والسلام علي بن أبي طالب في كل مرة يريد أن يسمي أبناءه حرب، وذلك من أجل الجهاد في سبيل الله وأن يقوموا على القوة. ولكن النبي صلى الله عليه وسلم يريد أن يربيهم على السلم وعلى المحبة والإخاء، ولا يمنع هذا من الجهاد في سبيل الله. فقد كانا بطلين عظيمين، الحسن والحسين، ومن كبار
الصحابة في مجال القتال وفي مجال الدفاع عن هذا الدين. نعم. عندما كسر الكفار رباعيته صلى الله عليه وسلم في غزوة أحد وشجوا وجهه وجرحوا رأسه حتى إنه وقع في حفرة، قال الصحابة: لو دعوت عليهم يعني لو دعا النبي صلى الله عليه وسلم بالشر والضياع والهلاك على قومه الذين حاربوهم، فقال عليه الصلاة والسلام: إني لم أبعث لعانا ولكني بعثت داعيا ورحمة، اللهم اهد قومي فإنهم لا يعلمون. هذا هو محمد بن عبد الله رسول الله صلى الله عليه وسلم. هذه الرسالة التي يحملها ليست رسالة حرب ولا حقد ولا بغيضة. أجريت رسول الله صلى الله عليه وسلم عمليتان جراحيتان: الأولى وهو صغير، والثانية لما كبر صلى الله عليه وسلم شق صدره وأخرج من صدره صلى الله عليه وسلم من قلبه علقة، والعلقة هي النقطة السوداء التي بها يحمل الإنسان الحقد والحسد أو الحقد والغل. عفي منها النبي صلى الله عليه وسلم وألقيت في الخارج، وغسل قلبه صلى الله عليه وسلم بماء زمزم، وطهر صلى الله عليه وسلم من هذه الغرائب. فليس منطلقه عليه الصلاة والسلام منطلق حرب أو بغيضة أو ضغينة، إنما منطلقه ليهدي الناس من الظلمات إلى النور صلى الله عليه وسلم. ولذلك هو اليوم يشج عليه الصلاة والسلام ويخرج من وجهه الدم ويسقط في حفرة صلى الله عليه وسلم، ثم يقال له: ادعو عليهم. ولو رفع النبي عليه الصلاة والسلام يديه ودعا لهلكت قريش، لأن ملك الجبال بإذن من ربه استأذنه في أن يطبق عليهم الأخشبين لما أوذي عليه الصلاة والسلام من أهل الطائف، ونزل صلى الله عليه وسلم إلى مكة وكان وضعه حرج عليه الصلاة والسلام، سلطوا عليه الصبيان. إنا لله وإنا إليه راجعون. هكذا يعمل برسول الله صلى الله عليه وسلم. أين هذه البشرية؟ أين عقولها؟ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة. ولكن عليه الصلاة والسلام لأنه بعث فعلا رحمة للعالمين قال لملك الجبال: لا، قال له: لا، إني لأرجو أن يخرج الله من أصلابهم من يعبده لا يشرك به شيئا. وهذا موقف الصحابة اليوم، يقولون له: ادعو عليهم، فيقول: اللهم اغفر لي قومي فإنهم لا يعلمون. إذن فلتعلم البشرية أن هذا هو رسولها عليه الصلاة والسلام، وليفتخر المسلمون برسولهم صلى الله عليه وسلم أنه رسول رحمة ورسول هداية صلى الله عليه وآله وسلم. نعم، زكاه الله تبارك وتعالى بقوله: وإنك لعلى خلق عظيم. هناك مواقف تتعجب منها وتبين لك أنه بحق رسول الله صلى الله عليه وسلم، وتجعلك تجدد إيمانك بهذا النبي الكريم عليه الصلاة والسلام. نام النبي صلى الله عليه وسلم تحت شجرة وحده وسيفه معلق، فجاء رجل اسمه غورث ابن الحارث فأخذ السيف وقال: من يمنعك مني؟ من يمنعك مني؟ يعني يقول النبي عليه الصلاة والسلام. فقال النبي صلى الله عليه وسلم وهو هادئ بكل هدوء، قال: الله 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 فقط، ما زاد عليها صلى الله عليه وسلم، لأنه رسول عليه الصلاة والسلام، ولأن الله عز وجل تكفل بحفظه، والله يعصمك من الناس. قلبه مطمئن صلى الله عليه وسلم. من أنت يا غورث بن الحارث من أجل أن رفعت السيف على رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ أتظن أن الله سبحانه وتعالى سيدعك تقتل رسول الله صلى الله عليه وسلم أو أن تؤذيه؟ فالله سبحانه وتعالى ينظر ويسمع، فالله سبحانه وتعالى يرسل عباده من الملائكة وغيرهم،
ولذلك قال النبي عليه السلام بقلب مطمئن: الله تبارك وتعالى إخواني الكرام حاضر، يسمع ويرى، وقائم سبحانه وتعالى لا تأخذه سنة ولا نوم. ولذلك إخواني الكرام، لما كان أبو بكر وعمر في الغار وجاء صناديد قريش وقياداتهم عند الكهف، قال أبو بكر: لو نظر أحدهم إلى قدميه لرآنا يا رسول الله. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: يا أبا بكر، بهدوء. يعني انظروا الموقف الآن، النبي عليه السلام في الكهف، وبين على خطوة أو خطوتين كفار قريش بأسلحتهم وعتادهم يبحثون عن النبي صلى الله عليه وسلم. بالله عليكم كيف سيكون الوضع؟ ضع مكانك نفسك مكان النبي عليه السلام في هذا المكان. ولكن النبي صلى الله عليه وسلم قلبه مطمئن وحاضر، ويعلم أنه رسول، ويعلم أن الله ناصره ومبلغ دينه. فقال عليه الصلاة والسلام لأبي بكر: يا أبا بكر، ما بالك باثنين الله ثالثهما؟ لا إله إلا الله. وهذه يسمونها مشايخ، ويا أيها المشاهدين والمشاهدات يسمونها المعية الخاصة. نسأل الله تعالى أن يمن علينا معيته الخاصة، وهي التي كانت أيضا مع موسى وهارون لما قال: إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى. قال: كلا إنني معكما أسمع وأرى. يعني لا يمكن يضرك بشيء. فرعون يا موسى يا هارون لا يضركما بشيء، إنني معكما أسمع وأرى. لاحظتم هذه المعية الخاصة، وهي تكون للمؤمنين. المعية العامة للجميع. ربنا سبحانه وتعالى يسمع ويرى الجميع، مستو على عرشه استواء يليق بجلاله وعظمته، ولا يغيب عن خلقه لحظة. ما بالك باثنين الله ثالثهما. وقصتنا هنا مع غورة بن الحارث رضي الله تعالى عنه، طبعا أسلم بعدها، رفع السيف على النبي عليه السلام، قال: من ينقذك مني؟ قال النبي صلى الله عليه وسلم: الله. هكذا، فاهتز السيف وسقط. يقال بعض الروايات أن جاء جبريل وضرب يده فسقط السيف، فأخذه النبي صلى الله عليه وسلم وقال له بعد أن سقط السيف من يده، أخذه النبي عليه السلام وقال: من يمنعك مني؟ فقال غورة بن الحارث: لا يستطيع أن يكون الله، لا يستطيع أن يكون الله. الله ليس مع غورة بن الحارث، الله ليس مع الكفر، الله ليس مع الظلم، الله ليس مع الزنا والفجور والخنا، الله ليس مع الجاهلية. الله سبحانه وتعالى مع الموحدين، مع المؤمنين، مع الصادقين، مع المحسنين. فقال له النبي عليه الصلاة والسلام: من يمنعك مني؟ فقال: كن خير آخذ، كن خير آخذ. يعني أنا أخذت السيف أريد أن أقتلك فأنقذك الله مني، أنت الآن أخذت السيف، كن خيرا مني، كن خير آخذ. فتركه النبي صلى الله عليه وسلم وعفى عنه، عفى عنه النبي عليه الصلاة والسلام. هذه أخلاق النبوة، هذه أخلاق الرسالة. يا بشرية أفيقوا، أفيقوا يا بشرية، إن رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول كريم بعث بالحق، ولو كان ملكا أو أميرا يبحث عن مكان ضرب عنق غورة بن الحارث. من الذي يرفع السيف على أمير أو على ملك فيدعه؟ والله ليقتلنه، ليحفرون قبره وهو حي، ليدفنونه وهو حي. أنتم رأيتم المشاهدات في الربيع العربي مع الأسف الشديد، كيف القتل وسفك الدماء لمجرد أنه لا يريد أن يصرح باسم فلان ولا علان من الرؤساء قاتلهم الله. إذن رأيتم، قال عليه الصلاة والسلام: فتركه وعفى عنه، فجاء إلى قومه فقال: جئتكم من عند خير الناس. انظروا إلى الأثر، أثر العفو والسماح عند المقدرة. قال لهم: جئتكم من عند خير الناس. وأسلم
غورث بن الحارث رضي الله تعالى عنه وارضاه. والقصص كثيرة اخواني الكرام التي تدل على سلام هذا الدين وسلامته من الآفات ومن التهم الباطلة، ولكن نسأل الله تعالى أن يهدي البشرية إلى الحق. فاصل ونعود إليكم. عدنا إليكم مشاهدي الأكارم. كنا في حديث ماتع مع رسول الله صلى الله عليه وسلم كيف أنه عليه الصلاة والسلام عفى عن غورث بن الحارث ليبرهن لنا أنه جاء بالسلام والأمن والرخاء صلى الله عليه وسلم. وليس هذا فحسب، القصص كثيرة والمواقف التي تبين رسول هذه الأمة وسلامته عليه الصلاة والسلام وحبه الخير للبشرية، حبه الخير للبشرية كلها دون أي تفريق. عندما تعرض هبار ابن الأسود لزينب بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم حين هاجرت من مكة بعد أن أذن لها زوجها، في الطريق تعرض لها هذا الخبيث، لا أدري هل هو أسلم أو لا، الله تعالى أعلم، ولكن في تلك الفترة تعرض لها هبار بن الأسود حين هاجرت، فنخس بها حتى سقطت على صخرة وأسقطت جنينها، ففر ثم جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم طالبا عفوه فعفى عنه عليه الصلاة والسلام. مشاهدي الأكارم، آخر معركة خاضها النبي صلى الله عليه وسلم مع قريش أو ضد قريش كانت معركة فتح الكبرى. وبعد أن نصر الله تبارك وتعالى عبده ونصر الله تبارك وتعالى رسوله، ودخل النبي صلى الله عليه وسلم مكة. يعني هذه المواقف حقيقة جميلة جدا. انظروا كيف دخل النبي صلى الله عليه وسلم مكة. طبعا معه 10,000 مقاتل. لم يتكبر صلى الله عليه وسلم، في حين أن قريش جاءت بطرا ورئاء الناس في بدر تدق الطبول وتغني المغنيات والراقصات، والنبي صلى الله عليه وسلم معه 10,000 مقاتل جاء يفتح مكة. أين الطبول؟ أين الراقصات؟ حاشاه صلى الله عليه وسلم. بس حتى نبين للناس أن هذا النبي صلى الله عليه وسلم نبي كريم، بعث بالخير، بعث بالسلام صلى الله عليه وسلم. وحتى لا يظهر بمظهر المتكبر صلى الله عليه وسلم، دخل عليه الصلاة والسلام مكة مطأطئا رأسه حتى واضع لحيته على صدره صلى الله عليه وسلم هكذا، حتى دخل واقترب من الكعبة المشرفة. شوفوا التواضع، تواضع النبي صلى الله عليه وآله وسلم. ولما دخل مكة أيضا، هؤلاء أهل مكة بينهم وبين رسول الله صلى الله عليه وسلم عداء شديد، هم الذين كذبوه، وهم الذين اتهموه بأنه ساحر وأنه كاهن، وهم الذين ألقوا على ظهره سل الجزور صلى الله عليه وسلم، وهم الذين قتلوا حمزة رضي الله عنه وأرضاه، وقتلوا 70 من أصحابه صلى الله عليه وسلم، وهم الذين حاربوه وصدوا عن سبيل الله، وهم الذين ألبوا عليه القبائل وجاءوا في غزوة الأحزاب بخيلهم ورجلهم، وألبوا عليه أيضا اليهود. هؤلاء الذين فعلوا فيه ما فعلوا صلى الله عليه وسلم، وقتلوا خباب بن الأرت، قتلوه في المنصة، قتلوا خباب بن الأرت. كل هذا فعلته قريش، كل هذا فعلته قريش، وتابعت أصحابه إلى الحبشة من أجل أن يرد أصحابه من الحبشة، وأيضا تابعوه حتى بين الروم والفرس. كل ذلك فعلته قريش من أجل أن تصد عن سبيل الله تبارك وتعالى. لما تمكن النبي عليه الصلاة والسلام ودخل مكة ومعه 10,000 مقاتل من أشرس المقاتلين، وعلى رأسهم سيف الله خالد بن الوليد، دخل عليه الصلاة والسلام متواضعا مطاطئا، ثم خطف بهم وقال: ما تظنون أني فاعل بكم؟
قالوا خيرا، قالوا خيرا، أخ كريم وابن أخ كريم. قال لهم: أقول ما قاله أخي يوسف: لا تثريب عليكم اليوم، يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين، اذهبوا فأنتم الطلقاء، اذهبوا فأنتم الطلقاء. رأيتم؟ عفى النبي صلى الله عليه وسلم عن أهل مكة كلهم، كل أهل مكة الذين حاربوه، الذين إلا بعض الأفراد فقط هم الذين أمر النبي عليه السلام بقتلهم، ولا يعدون على الأصابع أو أقل والله العظيم من اليد الواحدة، والبقية عفى عنهم. فأين الذين إذا تمكنوا من الرؤساء والقادة أعدموهم مباشرة؟ الذين كانوا يقاتلونهم في حال الحرب لما تمكنوا ودخلوا عنوة يأتون بهم ويضربون أعناقهم أو يرسونهم بالرشاشات ويقتلونهم فورا. ما في كلام. واقرأوا التاريخ، اقرأوا التاريخ. حالات الانقلاب، حالات الدخول إلى بعض البلدان وافتتاحها، ماذا يفعلون؟ هذا غير الانتهاكات، انتهاكات الأعراض ونهب الأموال وسفك الدماء. لكن النبي عليه الصلاة والسلام ما فعل هذا أبدا، أمن الجميع وقال: من دخل دار أبي سفيان فهو آمن، احتراما للقيادات. ما ضرب عنق أبي سفيان، وقال له: أنت كنت قد تحاربني حتى لو أسلم. ما ضرب عنقه عليه الصلاة والسلام، قبل منه الإسلام، بل وأعطاه شرفه ومكانته صلى الله عليه وسلم، وقال: من دخل دار أبي سفيان فهو آمن، ومن أغلق بابه في داره فهو آمن. وبالفعل أمن الناس صلى الله عليه وسلم، ولم ينتهك البيوت ولم يسفك الدماء. يا بشرية، هذا هو رسولكم عليه الصلاة والسلام. ألو كان يريد عليه الصلاة والسلام القتل وسفك الدماء، هل كان يمنعه أحد؟ هذه مكة بين يديه. أشد الناس أعداء للنبي عليه الصلاة والسلام هؤلاء، بنص القرآن: لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا، بنص القرآن. هذا الله سبحانه وتعالى جمعهم مع اليهود، كفار قريش المشركين، كانوا أشد الناس عداء للنبي صلى الله عليه وسلم. هذا هو تعامل النبي صلى الله عليه وسلم مع أشد الناس أعداء به. إذن رسالتنا هي رسالة سلام، رسالتنا تبعث بالفخر، تبعث حقيقة بالأمن، تبعث في الحقيقة بحب هذا الدين، وتسارع في اعتناقه والتأدب بآدابه. نعم. ربما يسأل سائل إخواني المشاهدين: طيب لماذا شرع الجهاد؟ لماذا كانت الغزوات؟ لماذا؟ إذا كان النبي عليه الصلاة والسلام قد بعث بالسلام والأمن والرخاء، لماذا بعث؟ لماذا شرع الجهاد وقتل من قتل؟ هذا سؤال وارد، أليس كذلك؟ نعم. شرع الجهاد حماية لهذا الدين، حماية لهذا السلام، لأن هناك من لا يريد السلام، وهناك من لا يريد أن الناس تعبد الله، فيصدون عن سبيل الله ويصدون عن هذا السلام، بل ويبادرون بالقتل وسفك الدماء. فهل من الحكمة أن يعطيهم النبي عليه الصلاة والسلام رؤوس المؤمنين ليضربوا أعناقهم؟ الجهاد شرع رحمة ولم يشرع عذابا أبدا، مثل القصاص تماما. قال الله تبارك وتعالى: ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون. القصاص من قتل يقتل، قال الله تعالى: ولكم في القصاص حياة، من أجل أن يحيا البشرية بسلام. من قتل يقتل، القصاص القصاص.
وكذلك الجهاد من أجل أن تدخل الأمة في الإسلام، ومن أجل أن يحافظ على هذا الدين شرع الجهاد. وإلا لو ترك لجاء هؤلاء الكفرة من المشركين واليهود وغيرهم لقضوا على الإسلام في باكورته. ولذلك لا بد من قوة تحمي هذا الدين، لا بد من قوة تحمي هذا الدين. نعم. ولكن لما تحمي هذا الدين، هذا الهدف هو هدف الحماية وليس هدف سفك الدماء. بدليل، تأملوا، عاش النبي صلى الله عليه وسلم فترة النبوة 23 سنة. كم فترة النبوة؟ 23 سنة. كم مرحلة القتال التي شرع فيها الجهاد؟ 8 سنوات. رأيتم؟ شرع الجهاد في السنة الثانية من الهجرة، يعني تقريبا 14 سنة مرحلة السلم، مرحلة الدعوة، مرحلة الصبر، مرحلة الأذى. الصحابة يقتلون فيقول النبي عليه السلام اصبروا، الصحابة يستشهدون فيقول النبي عليه السلام اصبروا، الصحابة يعذبون ويخرجون من ديارهم فيقول النبي عليه السلام اصبروا. 14 سنة تقريبا، من 13 إلى 14 سنة، حتى هاجر النبي عليه السلام. مضت سنة بعدها في السنة الثانية في حوالي شهر صفر بدأت الغزوات. وفي السنة الثانية من الهجرة النبوية في شهر رمضان في اليوم 17 كانت غزوة بدر الكبرى. طيب، وانتهت الغزوات بالسنة تقريبا التاسعة. انتهت السنوات في السنة التاسعة من الهجرة، هي في عهد النبوة. إذن هي 8 سنوات. طيب، لو سألنا كم عدد القتلى في هذه الحروب، أولا كم هي عدد الحروب؟ قالوا قاتل النبي صلى الله عليه وسلم بنفسه، يعني أرسل عليه الصلاة والسلام وشارك غزوة بنفسه صلى الله عليه وسلم 27 غزوة أو 28 غزوة التي شاركها بجسده الطاهر صلى الله عليه وسلم وبيده الشريفة. لبس لأمته، حمل سيفه ونزل في الميدان. كم عددها؟ 27 أو 28. طيب، كم حصل فيها قتال؟ هل هذه 27 غزوة كلها حصل فيها قتال؟ قالوا لا، معظمها حوالي تقريبا 18 غزوة تم بعضها بالصلح وبعضها بفرار الأعداء. طيب، كم عدد الغزوات التي تمت؟ قالوا 9 غزوات فقط هي التي حصل فيها قتال. طيب، وكم سرية؟ قالوا 38 سرية. ممتاز. طيب، كم عدد السرية؟ طبعا التي أمر بها النبي عليه السلام وخرج بها الصحابة للقتال، والغزوة التي شارك بها النبي صلى الله عليه وسلم بنفسه عليه الصلاة والسلام. إذن معاشر المشاهدين، عدد الغزوات التي شارك بها النبي عليه السلام 9 مع 38 سرية. كم عدد القتلى؟ كم تتوقعون عدد القتلى من الفريقين، من المشركين والمؤمنين، في حروب دامت 8 سنوات؟ كم تتوقعون؟ 1,000,000؟ 2,000,000؟ 3 ملايين؟ لا، لا أبدا. المؤرخون وأهل السير ذكروا 1018 قتيلا أو 1019 قتيلا، 259 شهيد و759 قتيلا مشركا. هؤلاء هم القتلى. نعم، اقرأوا تاريخ، هذا مسطر في كتب السير. هذا عدد الذين الآن يتهمون الإسلام بأنه دين قتال وسفك دماء ويشوهون صورته، هذه هي أعداد القتلى. تبين لكم أن هذا الدين دين رحمة ودين سلام، لا يحرص على قتل البشرية. كيف يحرص على قتل البشرية والله سبحانه وتعالى يقول وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون؟ فإذا كان هذا الدين يبعث بالقتل وسفك الدماء، من سيعبد الله تبارك وتعالى؟ غير معقول، غير مقبول. ولذلك حرص النبي صلى الله عليه وسلم على أن لا يسفك دما حراما أبدا، أن لا يسفك دم حرام.
ولذلك قال الله تبارك وتعالى في وصف المؤمنين: والذين لا يعبدون إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. يعني لا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق. والنفوس المحرمة ليس بالشرط أن تكون نفوس مسلمة فقط، بل الذمي نفسه محترمة، والمعاهد نفسه محترمة، والمسالم نفسه محترمة. نعم، ولذلك هؤلاء كلهم لا يجوز قتلهم أبدا حتى لو لم يكونوا مسلمين. هذه هي الشريعة السمحة التي جاء بها النبي صلى الله عليه وسلم. ولذلك مشاهدي الأكارم، لما كان يبعث النبي عليه الصلاة والسلام الجيوش الإسلامية كان يوصيهم بوصايا أنتم أعلم بها أنتم أعلم بها مني. كان يوصيهم يقول لهم: اتقوا الله، اغزوا بسم الله وعلى بركة الله، ولا تقطعوا شجرا، ولا تهدموا بيتا، ولا تقتلوا راهبا في صومعته، ولا شيخا كبيرا، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. فكان ينهاهم عن قتل الصبيان والنساء والشيوخ الكبار، كان ينهاهم عن الحرب. ولذلك مشاهدي الأكارم لم تسجل على الصحابة أي حالة اغتصاب، لم تسجل على الصحابة رضوان الله عليهم طيلة هذا التاريخ حالة اغتصاب واحدة، رضي الله عن الصحابة الأطهار رضي الله عنهم. هذا هو دين السلام. دين السلام تمر الخلافة تلو الخلافة تلو، لا تسمح إلا خيرا، لا تسمح إلا نشر لهذا الدين بأمن وسلام. نعم. ولما وجد النبي صلى الله عليه وسلم امرأة قد قتلت غضب عليه الصلاة والسلام. قد يكون هذا بعض اجتهاد الصحابة، لكن امرأة واحدة قتلت غضب صلى الله عليه وسلم، قال: من قتل هذه؟ يعني لا يقبل النبي عليه الصلاة والسلام أبدا ما يخدش السلام والأمن والرخاء. حينما نقول هذا الكلام يا إخواني، نقول الدين دين أمن وسلام، لا يعني أنه دين ضعف وهوان، لا لا لا. دين الإسلام دين قوي، عزة وكرامة، ما فيه لعب. ولذلك لما خان بنو قريظة خانوا النبي عليه الصلاة والسلام ونقضوا العهد في غزوة الأحزاب سنة 5 من الهجرة. خانوا العهد مع النبي عليه الصلاة والسلام وسبوه وشتموه وأصبحوا مع الأحزاب. فكان النبي صلى الله عليه وسلم والصحابة في حرج شديد، المشركون أمامهم، وهؤلاء المجرمين من بني قريظة خلف النبي صلى الله عليه وسلم في أعلى منطقة العوالي. كانت منطقتهم على وادي مهزور بني قريظة، وكان عددهم من 700 إلى 900 رجل، وكان لهم حصن قوي. هؤلاء المجرمين نقضوا العهد مع النبي صلى الله عليه وسلم. فلما انتهت غزوة الأحزاب وأراد النبي عليه الصلاة والسلام أن يدخل بيته عند أم سلمة، نزل جبريل وقال له: وضعتم أسلحتكم؟ إن الملائكة لم تضع أسلحتها، قم وانهض إلى هؤلاء. فقال النبي عليه الصلاة والسلام للصحابة: ألا من كان سامعا مطيعا لا يصلين العصر إلا ببني قريظة. فصلى الصحابة بعضهم في الطريق وبعضهم في بني قريظة، واجتمعوا وحاصروا بني قريظة. ولما نزلوا على حكم سعد بن معاذ ضرب النبي صلى الله عليه وسلم أعناقهم كلهم، قتلهم صلى الله عليه وسلم. نعم، لأنهم خانوا الله ورسوله، خانوا النبي عليه السلام وخانوا العهد الذي كان بينهم. إذن ديننا ليس دين ضعف وهوان، ولكنه دين سلام. كان النبي صلى الله عليه وسلم قد حفظ لهم عهدهم وأعطاهم كلمتهم صلى الله عليه وسلم، ولكنهم الذين نقضوا العهد. نعم. إذن حينما نقول دين سلام وأمن ورخاء لا يعني أنه دين ضعف وهوان، انتبهوا. لو سألناكم إخواني في الله، حينما قاتل النبي صلى الله عليه وآله وسلم
27 غزوة وشارك فيها. يا ترى كم عدد الذين ماتوا على يديه صلى الله عليه وسلم؟ كم عدد الذين قتلهم صلى الله عليه وسلم بيده؟ قاتل النبي عليه السلام بيده ونزل الميدان، وكان له سيف يقال له المهند صلى الله عليه وآله وسلم، وكان له رمح عليه الصلاة والسلام. نعم قاتل. كم الذين قتلهم بيده؟ قال أهل السير رجلا واحدا فقط، واحد فقط الذي مات على يد النبي صلى الله عليه وسلم، يقال له ابن القميئة عياذا بالله، هذا الذي هلك، نسأل الله العافية والسلامة. أما بقية المشركين فجميعهم ماتوا بيد الصحابة الكرام، أما النبي صلى الله عليه وسلم فقد حفظه من هذا. وهذا لا يعني، لكن نبين لكم رحمة النبي صلى الله عليه وسلم وشفقته على أمته عليه الصلاة والسلام. مشاهدي الأكارم، هذه كانت مقدمة لهذا البرنامج، برنامج رسالة سلام، أن النبي صلى الله عليه وسلم بعث بالحنيفية السمحة وبعث بالسلام. ولما نشر النبي صلى الله عليه وسلم، نشر الله تبارك وتعالى دينه وأظهره على الجزيرة العربية، وأصبح الناس يدخلون في دين الله أفواجا. وكان عام 9 عام الوفود، وتأتيه القبائل إلى النبي صلى الله عليه وسلم وتؤمن أمام حضرته عليه الصلاة والسلام. بدأت الحياة الجميلة، الحياة التي تبين سماحة هذا الدين ورونقه. فبدأ النبي صلى الله عليه وسلم بحياته مع زوجاته، ثم مع أقاربه وبناته، ثم مع جيرانه، ثم مع المشركين والمنافقين والنصارى واليهود، كيف تعامل النبي عليه الصلاة والسلام معهم بسلام. كل ذلك سنتحدث عنه إن شاء الله في حلقة قادمة بإذن الله. تابعونا يوم الخميس 2:00 ظهرا. أسأل الله تبارك وتعالى أن يحشرنا مع نبينا الكريم صلى الله عليه وسلم مؤمنين صادقين غير مبدلين، اللهم آمين. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد. هذا والله تبارك وتعالى أعلم أحكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.